تزاد مدينة طنجة بحي جنان قبطان. وبهذا الحي كان موجود فيه واحد العدد ديال العبيد اللي مساكين في واحد الدار كانت مسمية دار قلاوة ملقبة، لأن كانوا الأغلبية ديالهم غير السود ساكنين في الدار. أنا نشأت في ديك الدار فيها كبرت. والميدان القناوي أنني ولدت أن كنت كنسمعو تقريبا يوميا. فمن هاد الباب هادي أنا بديت كنستوعب الموسيقى القناوية وسكنت فيها وبقات فيها إلى يومنا. القناوة الأولى اللي جابوا معهم هذا التراث كان معظمهم ما يسمى بالجريو. الجريو هو بحال مؤرخ شفاهي ديال الأحداث اللي وقعت. إذا ملي جات مفرقية جاء الخير مع تقناويت فيما يخص الحياة اليومية والمتاعب والسفارات واللي وقع عندك الناس كمان. ولكن ملي وصلوا لهنايا دخلت الروحانية الإسلامية، بما أن المغرب دولة مسلمة دخلت الروحانية الإسلامية تقناويت. يعني أنا كنصنف تقناويت في الموسيقات الروحانية. الوجود ديال قناوة في طنجة توجدوا من زمان قديم شويش، وهو من أيام ديال الملك السلطان مولاي إسماعيل. مولاي إسماعيل صيفط واحد الفئة ديال المحاربين اللي طلب من إفريقيا وجابهم تقريبا شي 7000 وشي، صيفطهم للشمال باش يحاربوا ديك الدويلات اللي خلقات وديك الفوضى اللي كانت موجودة. واللي بقى معاه في الحراسة بقى معاه، ولكن لما انتهى الحرب رجعوا فعطاهم الحرية. من منكم اللي بغى يبقى مرحبا به، واللي هو باغي يرجع الله يعاونو. فبقاو بعض منهم ومشاو بعض منهم. هذوك اللي بقاو كل واحد عنده ذكريات ديالو. علاش؟ لأنه مختلف كيختلفوا القبائل. يعني كان قبل موجود كانوا عيساوة عندهم الليالي، كانوا أحمد شاه عندهم الليالي. فهما كانوا عبيد، كانوا كيتبعوا عن أسيادهم. سيدي كيحب مولاي عبد القادر، فأنا كنبني على مولاي عبد القادر. سيدي كيحب مثلا عيسى، هيدا بدات إرضاء سيده كيقربنا عندهم التراث ديالو كيلام معاهم. من تما ابتكروا ديالهم وبداو كيخرجوا شيئا فشيئا بشويه بشويه. أما الآن حنا وصلنا في التاريخ ديالنا راه عندنا في الطريقة ديالنا 240 قطعة مبنية على 12 لون، 7 أساسيين و5 إضافيين. يا حبابنا لا ولا نبغى سبحان الشهادة في حق المعلم ثقيلة. هو سيدي عبد الله إنسان كنحترمو على شتى بزاف ديال الحاجات. أولا قناوي احترم المخ العظم كإرث. ثانيا إنسان كيحترم تقناويت وعنده ليلة واحد الاحترام كبير بأنه كيبعدها ما كيشركاش ديما مع الكوميرسياليزاسيون، مع البيزنس، مع الفلوس. مع هنا نقدر نقول بأن السي عبد الله كيتعامل مع تقناويت من الزاوية الروحانية. لا إله إلا الله يا حبيبي.
الوقت ديالي على رأسهم كان معلم محمد بابتي، وكان معلم أحمد كذلك، كان معلم إبراهيم اللهم اغفر لنا وله، كان معلم مبارك كذلك، وكان معلم عبد القادر الجوزاف. فهاد الناس هادو اللي استوعبت من عندهم الصنعة والمعرفة على الميدان. الليالي ديال زمان كانوا أحسن من الليالي ديال اليوم، كان فيهم الاحترام وكان فيهم التقدير وكان فيهم كانوا كيقدروا حتى ديك الزائرة أو العاصقة اللي كاين عندهم كانوا كيحترموا. كنطلقوا سيدي بالشهادة وكنختموا بالطالبين العفو في ختام الطريقة ديالنا، كنختموها بالعفو وكنطلقوا بالشهادة أنني كنشهد لا إله إلا الله، أننا ما نخونوا ما نخرجوا ما نوسخوا حد ما نظلموا حد، بحال اللي كنعاهدك على أني دخلنا عندك بالسن وغادي نخرج بالسن. كنطلقوا موصلة العشاء إلى غاية الصبح والفجر، من بعد كنرجعوا للنهار الثاني باش نكملوا الباقي لأن الريبرتوار عندنا كبير عندنا طويل. فكانت الليلة كتشبر يومين. وأنا كنحيي ذكرى التراحم كل عام، من عام 1980 إلى يومنا هذا كنحيي هذه الذكرى هذه، كنسميها ذكرى التراحم. كنتراحم على المعلمين اللي علموني واللي درت معهم ووجهوني إلى آخره. فأنا عندي الليلة ديالي مرة في العام كنحييها مع الأحباب ديالي والأصدقاء ديالي اللي كاين من عشاق الموسيقى الغربية، هما اللي جاو كيعرضوا ليا كيقربونا عندي، بحال السيد الراندي واسطن. هذاك أول واحد اللي جا عندي في عام 67 وطلب مني نشاركو، وبقينا كنقربوا عند بعضنا شيئا فشيئا اللي حتى درنا واحد الريبرتوار مع بعضنا بعض. ومن بعد كاين إخوان آخرين اللي شاركوا بحال أرشي شيف، هو جراند فرومز شهرة كبيرة، ومع جوني كوبلين، مع ماد نوماد، باربارا نفوشي أنفايل عم بقى نذكر بزاف لأن أنا عملت تقريبا أوروبا عليها كاملة، عملت أمريكا بزاف كذلك، وعملت إفريقيا عن طريق الموسيقى اللي عاشق مع هذوك الناس. ماشي الليلة ديك النقطة الروحانية ديالو ما جعلته من الناس اللي كيقولوا أعوذ بالله من كلمة أنا، ديما متواضع. ومع أن ملي جاو الناس من أمريكا جاو عنده قصد، وهذوك الناس ماشي غير عندهم الأذن موسيقية، عندهم حتى بعض المعلومات على الشخص. وما قصدوه في 68 كان قصد راندي ويستون، إلا قالوا لهم عليه راه هو قناوي، ماشي اختار واحد اللون موسيقي باش يدبر بها ولا باش لا هو قناوي، هو في ذاته قناوي وفي عقله قناوي. وداك الشيء كيخرج في اللعب ديالو، كيخرج ملي كيشبر الآلة وملي ينشد بالسواحلية أو ينشد بالعربية، كتحس بأن عبد الله قناوي وكيحترم تا قناويت.
تاع الأثر المرتبط بها. عندي طريقة قناوية أو ريبرتوار قناوي هي 140 قطعة منظم كما أنزل، كما خلاوها المرحومين ما مغير فيه حتى شي حاجة. فأنا محافظ على التراث كما هو. إنما المشاركة ديالي راه غير إبداعات. كنشارك ديك الشيء خفيف لأن السيد كيلعب معايا الجاز ما شكونش يعرف على قناوي بعيد كل بعد. ولكن كون أنا بيدي عاشقه لأن كاين واحد التاريخ واحد الرابطة قديمة كتربطنا مع بعضنا، خصني نقرب من عنده اللعب معاه. فالحمد لله لعبت مع واحد بزاف وديت من المعلومات واستفدت. انت لعبتي واحد الدور مهم باش توصل يعني هذا اللون التراثي المغربي للعالم. نعم سيدي، انا كنت كنطالب باش نتلقاهم ونسلم عليهم، وسخر لي الله سبحانه وتعالى بالفضل ديال السيد راندي واسن هو انني توروا عليا حتى الجوسبيل، عرضوا عليا الجوسبيل في امريكا في نيويورك ومشيت شاركت في الجوسبيل، وهذيك عودت لي برساله عملت مكتوبه وفرقت عليهم كاملين وكاملين هنوني عليها. ما كنمشيش على الخاوي كنمشي على شي حاجه. اما مع راندي واسن انطلقت على حسب التاريخ اللي كيحكي، نداوهم من هنايا مشاو من افريقيا عن طريق البواخر وباعوهم في عالم اخر. فكانت رسالة خاصة على هذا الباب هذه، وانطلقت بها من البداية حتى النهاية، حتى النهار اللي جبرتهم، النهار اللي بديت المدة الزمنية اللي بديت كنفتش عليهم إلا حتى النهار اللي وصلتنا عندهم سلمت عليهم. وبها ديت النوميناسيون ديال جرامي أوارد مع السيد راندي واسن من هوليوود. حصل لي شرف في أمريكا في نيويورك أنني توسلت للوليدات صاحب الجلالة. أنا فرحان به بزاف، وتوصلت به من طرف القنصل ديال المغرب هو اللي سلموا لي. سي عبد الله هو رجل اللي كيتقن اللغات، رجل كيتقن اللغات، كيتقن اللغة الإنجليزية الفرنسية والإسبانية، كيتكلمهم بكل طلاقة. السيد كيدير ندوات يهضر لك على الفن القناوي، يهضر لك على التراث القناوي باللغات. السيد عمل ندوة مع راندي ويستون في الولايات المتحدة الأمريكية في الجامعة ديال الفنون التخصص ديال الجاز. راه قدم ندوة وموسيقى ديالو على امام واحد مجموعه ديال الطلبه ديال الجاز، وقدم لهم يعني هضر لهم على التاريخ والتراث ديال القناوي باللغه الانجليزيه. كذلك كيتواصل مع الفنانين في العالم بالاسبانيه بالفرنسيه بالعربيه، ما كاين حتى شي مشكل من ناحيه اللغات مع السي عبد الله. العلاقه ديالي مع الرموز وعلى راسهم السي محمد الصامد الزغوت، قلت مع واحد مده طويله وكان كيشرفني بزاف وكان مهتم بالنشاط ديالي اللي انا ماشي فيه. وكذلك المعلم الله يرحمه برحمة الله حميد بوصو، ما قوجناش يقلين مع بعضنا سواء لا في كازا ولا هنايا في طنجة. وكذلك المعلم بن تامي الله يرحمه تا هو مسكين. هاد الناس هادو كانوا عندي عزاز بزاف. وفي مراكش كان عندي منسوم الله يرحمه مسكين، والعزيزي اللهم اغفر لنا وله، حمان، بوبكر معلم بوبكر بابا ديال محمود. فهادو السادات اللي بقاو لي دائما ساكنين معايا. فالحاجة وحدة اللي عملت قبل ما ننطلق مع الجاز هو انني جمعت المعلمين الكبار اللي عندنا في المغرب مدة 3 شهرين وانا كنضر كنفتش عليهم حتى جمعتهم مع بعضهم كاملين باسم راندي واسن انه هو اللي ساعدني. الفكرة الأولى اللي غادي نبدا معاك 72 ومما نبدا معاك تنبدا بالشيوخ ديالنا، وعملنا واحد الأسطوانة 9 المعلمين جماعة هبطناهم مراكش، ومنا تسجيل مع بوليدور وكوليغرام هي اللي سجلت، وسميتو أنا باللغة العربية روعة الشيوخ. الشيوخ كلهم كيتضرعوا من الله سبحانه وتعالى، لأنك عطيتهم 5 دقايق الواحد، كل معلم كيلعب 5 دقايق، إذا قال غير جملة ولا جوج كفى والوتر ديالو.
وهذيك الصورة الفنية هي هذاك المجمع اللي عملت ومع هذوك المعلمين كاملين الشيوخ. الجديد ديالي أنني ابتكرت أو بدأت في الميدان القناوي وابتكرت منه 8 الأغاني كرسالة موهبة للعشاق ديالي. رسائل كنصيحة كوصاية كنعت على المنعوت اللي كنعيشوه، شيئا كترضينا وشيئا لا، شي حاجة من هذا الوصف هذا. سبقنا الحمد لله، جوزنا مراحل مع قناوة طنجة بزاف. اخر المطاف ديالي مع المعلم عبد الله ابو الخير، الراجل اللي ضربت مع العالم وعرفت العالم، ومعاه وصلنا للمرتبة الاحترافية مع هذا السيد هذا باش وصلنا للمرتبة الاحترافية. وكيرجع الفضل كامل ليلو لانه هو معاه تعلمنا بزاف د الاشياء، تعلمنا معاه الحشومة، تعلمنا معاه تقدير الإنسان القناوي اللي قبل منك تقدره وتحترمه، لأن هذا الإنسان حياته كاملة دا احترام ووقار. هادشي اللي كاين وكيسمح بحقه، عنده واحد اللمسة واللي كيحسوا بها هما الأجانب، هذه من الأولى. والثانية عنده بعض اللقطات كيعطيهم لنا في المنصة، ملي كنكونوا في المنصة كيفاش غتدخل، كيفاش كتعامل مع الملك، يعني بزاف الوسائل اتخذناهم منه الحمد لله باش وصلنا لدرجة الاحتراف. بالنسبه لدار القناوه هي واحد النادي اللي كيجمع واحد المجموعه ديال الفنانين، فيهم شباب وفيهم يعني كهول، على راسهم هو المعلم عبد الله ابو الخير القرد، يعني مشهور شهره كبيره في طنجه، وفي نفس الوقت عنده شهره عالميه. للاسف المعلم عبد الله ملي بغينا نشوفوه على الصعيد الوطني ما معروفش بزاف. بالنسبه لدار قناوه الى شتي هي راه بمثابه واحد المتحف اللي كتجمع واحد المجموعه ديال الصور وديال التحف والات موسيقيه قديمه الى اخره. بالنسبه لدار قناوه ما يمكنش شي حد يجي لطنجه ويبغي يشوف طنجه على الاصاله ديالها ويبغي يشوف المآثر ديالها ويشوف الثقافه ديالها والا كتكون دار قناوه حاضره. عبد الله ماشي الشكل اللي غيسرد لهم يقول لهم اجوا شوفوني، جامي هذه ما تكونش. اذا كان كيخص المهتمين بالثقافه وبالتراث وبالموسيقى وبالابداع يكون عندهم الخبر. كاين شي حد مسمي عبد الله القرد وهما يجون عندهم، مع الاسف ما كاينش
انا ما كنلومش السياسه ديال الاذاعه والتلفزيون، ولكن ربما لي سبيسياليتي ما كانوش. ملي كيطلع الذهب ولا كيهود ولا كيتقطع الطحين، كاين الناس اللي كتشوق الخبر في ساعته. واحد السيد كيبدع مبدع كبير بالاحترام من التراث وبالاحترام من النوطه وبالاحترام من التاريخ والثقافه بصفه عامه. باقي كنظن ما عندناش عندنا الفلاش. شكون اللي فلاشها؟ فلان عمل واحد الاغنيه مزيونه، راه مشيونا عنده. يا سيدي يا سيدي مرحبا فلان يا سيدي عمرنا من ضالنا وجينا كامل الناس يا بلادي عمرو يا حبابي يا سيد ويا حبابي كي جاكم حالك وبتفرق. معلم قبل ما يكون الاب ديالي فهو اب لاجيال قبل مني مضت، والحمد لله باقي الاجيال اللي دابا باقيين كيعرفوا شكون هو عبد الله. وعبد الله فهو عطى مجهود كبير في هذا التراث وسافر به بزاف وعطى في داخل الوطن وخارج الوطن، وهذا شرف كبير لي وشرف كبير لمدينه طنجة، لان هذا التراث وصلون واحد المتحفين كان خصو يوصل. انا تشبعت بالتقناويت لانني خلقت في وسط دار قناوه، وملي فتحت عيني جبرت غير قناوه وعرفت ناس. وكانوا قبل كانوا قناوه شحال هادي قناوه فعل، يعني حتى الا قلتي له قناوي كتخاف الهيبه كتجيك منه. والحمد لله انا كبرت ما يمكنليش نهرب من هذا الفن لانه ديالي وما يمكنليش نهرب منه. واخا غادي نبغي نهرب منه ماشي باستطاعه ديالي، لان القنبري هو اللي عشقني وانا عشقته، كذلك ما يمكنليش ما عندي تواصل معه. كونت مجموعه هذه دابا عام ونص، سميتها اجيال دار قناوه لان حنا الاجيال ديال هذه المدرسه، لان كاين الابناء ديالها وهما الناس اللي كانوا قبل واللي كاينين دابا حاليا، وحنا الاجيال ديالهم ان شاء الله غادي نحاولوا نعطيو شي حاجه اللي عطاوها هما ويكون افضل، وتكون شي حاجه اللي غادي تشرف مدينه طنجة والمغرب كامل. يا سيدي يا سيدي مرحبا انا مره كنعرج على السي عبد الله في الزاويه ديالو، كانوا يسموهما دار قناوه، بحيث انه اثناء التدريب لابد لي باني كنستقي منه مجموعه من الايقاعات، مجموعه من المسائل اللي كتاخذني في واحد الحنين الذاكره ديالي والمسقط الراس ديالي، بحيث ان الايقاعات القناويه انا كبرت فيها بحكم انني مراكشي مقيم في طنجة. فهذه الايقاعات هذه يعني كتاخذني لواحد السفر نحو واحد لا نوستالجي اللي هي بحد ذاتها كتعطيني واحد الشحنه جديده للابداع، بحيث اني فاش كنرجع للمرسم ديالي وكنكون خدام ما كنشعرش الا واني كنعبر على الايقاعات وعلى الايحاءات وعلى الرقصات وعلى الالوان اللي شفتها عند السي عبد الله بواحد الطريقه او باخرى اللي كيكون عندها واحد الطابع وواحد البصمه وواحد التاثير على الاعمال. فعلا السي عبد الله القرد او ابو الخير كما احب ان اسميه يعتبر من الرموز او من الايقونات المغربيه في الفن القناوي، حتى انه كيتميز بواحد الخاصيه على باقي الفنانين القناويين. هو انسان متعلم، انسان مجدد، انسان باحث، انسان ساعدته يعني ثقافته وعلمه ومعرفته بباقي اللغات بالتواصل مع الاخر، وبهذه الطريقه استطاع باش يوصل الفن القناوي الى العالميه بواحد الطريقه وبواحد الشكل جيد. صراحه السي عبد الله انسان يعني مشكور، وحتى اعماله يعني عندها تميز وعندها خاصيه خاصه. مدينة طنجة يعني كتفتخر بالميدان القناوي لأن عندها عشاق بزاف، إلا أنها غير منظمة شائعة. فلكن باغي الشباب يوعى ويدرك ويدير يبحث باش يوصل للمحافظ مع القوة اللي حافظ بها، وإلا غادي يكون في التافهات.
انا عايز قصر عندي، عايز نمشيو للمطعم فلاني، لكن الناس خاويه ما تعطيش. لكن شي حاجه مبنيه على الصواب عايت منين والطريق، راه باقي امل. انا هاد الايام هذه الاخيره حتى بنتي وجاو بعض الاصدقاء ديالها يحضروا معها، حينما تعيدك نضرب واحد العروم ديال الشباب ضرب 30 و 40 واحد عايشين، قلت انا كنت كنحط ساكنه وتنست رحمها الله وهي باقا حيه، فاذا باقي الخير القدام. وعلى جهه على سبيل المثال انتم كذلك وباقي الخير القدام. والنية ديالي هو نشوف شي نهار المجموعه كامله اللي كاينه في طنجه تخرج جماعيا وتأدي واحد الواجب اللي هو خصها تأديه، راه غتخلينا واخا نموتو غنديو معنا فرحه. اما لو بقات هيدا مقطعه ما صرحناش.